السلام عليكم. حلقة جديدة من حلقات تعليم الباوربوينت. تعرفنا المرة اللي فاتت عن الفايل فيه ايه، وتعرفنا عن الهوم، وعرفنا الحاجات دي كلها. وعرفنا ان احنا نستخدم اكتر الهوم والديزاين والانيميشن، وهنبتدي النهاردة مع الهوم ونعرف ايه الحاجات دي كلها وبنستخدمها في ايه. اول حاجة في كليك تو اد فيرست سلايد. اول ما كليك تو اد فيرست سلايد بيجيب لك سلايد فيها تايتل كبير وتايتل سب تايتل تحت، اللي هو ممكن تكتب فيه العنوان بتاعك وهنا باي فلان. يعني مثلا برزنتيشن، وهنا تكتب باي مثلا احمد. تمام، دي بتستخدمها، دي البداية. ممكن هنا بقى تيجي النيو سلايد. نيو سلايد دي زي اول واحدة، دي زي اول واحدة بالظبط. وفي عندك نيو سلايد ممكن تعملها تايتل وكونتنت، اللي هو تبقى تايتل وكونتنت، مع العلم ان انت لما جيت على السلايد دي وضغطت انتر هيجيب لك بتاعه التايتل والكونتنت لوحدها، لان دي اللي هتمشي عليها في الباوربوينت بالكامل. في عندك لو انت هتعمل مقارنات، مثلا عندك تو كونتنت اهوت، وعندك كومباريزون مكتوبه اصلا في بتاعه النيو سلايد، تكتب منها كومباريزون هتجيلك. في تايتل اونلي لو انت هتكتب مثلا عنوان وتحط صورة، وانت مثلا هنا بلانك دي فاضية خالص، انت بتحط فيها اللي يعجبك، وممكن حتى ترسم فيها، وممكن تعمل فيها كل حاجة. يعني ممكن تحط فيها كلام زي كده، اي حاجة، وبتجيب قائمة، بتجيب مكان فاضي الكلام بالعلامة دي، وتروح فاتح مساحة للكلام، او ترسم فيها خط، اي حاجة اللي يعجبك انت. مهم بتعمل اللي يعجبك فيها، رسمة، صورة، اي حاجة، تحط صورة، اي حاجة انت عاوزها تحطها. في عندك برضو اللي هو content with capitation، اللي هو انت بتحط content التايتل بتاعك، وتحط التايتل بتاع الحاجة الصغيرة اللي انت هتحطها، وتحط تكست صغير، وتروح حاطط تكست كبير. ممكن يكون تكست صغير ده نوتس من التكست الكبير، ممكن يكون انت هتشيل دي وتحط فيها صورة كده. عندك picture with capitation، تحط الصورة هنا وتحط التايتل بتاعها تحتها عنوانها والشرح بتاعها وكده. دي اول حاجة عرفناها اهوت. نيجي بقى بعد كده عاوزين نعرف ازاي نكتب ونتحكم في خط اللاي اوت. الحاجات دي نفس الحكاية بتاعت النيو سلايد، تمام، بس بتبقى على السلايد نفسها. يعني انت عملت سلايد جديد اهو، تأكد انت عملت سلايد جديد، اللاي اوت تعمل له كده، يعمل لك السلايد ده على الشكل اللي انت عاوزه، يعمل لك السلايد بالشكل اللي انت محتاجه واللي انت تختاره. في ريزيت يعني بترجعك خطوة لورا مش اكتر. في سيكشن، بتاد سيكشن، تحط نايتد سيكشن كده، اللي هو تحط كام سلايد في حاجة واحدة بس مش هتستخدمها أوي برضو. بعد كده تعالى نكتب، نعمل نيو سلايد. تمام، نشيل الحاجات دي عشان احنا هنكتب حر، او من اللاي اوت اعمل بلانك عشان اكتب براحتي. اجيب الحاجة اللي انا عاوز اكتبها، اكتب مثلا بسم الله الرحمن الرحيم. بيبقى مفضل في الباوربوينت ان انت تكتب بخط 28، اللي هو ده، تكتب بخط 28 في العادي. لكن لو هتكتب تايتل كبير ممكن تكبره جدا عادي يعني. عاوز تحرك التكست بتحركه زي ما انت عاوز، فوق تحت اي مكان. عاوز اغير من شكل التكست بتاعي، عاوز اغير من التقل بتاعه، اعلم عليه واضغط على بي دي هتقلهولي، ولو ضغطت عليها تاني ترجعهولي. ممكن اميله وارجعه، ممكن احط تحتيه خط، ممكن احط له ظل يبقى كده، وممكن اشيل الظل، ممكن احط له علامة خطية كاملة. ده لو انا مثلا واخد برزنتيشن من حد ومفروض هعدل عليها او هديله انطباع عليها، فبدل ما اقول له لا انت المفروض تشيل كذا، انا اخد البرزنتيشن واعلم له بالخط ده عليها وخلاص. في عندك دي ملهاش اي لازمة، مستخدمهاش، هي ليها استخدامات بس احنا مبنستخدمهاش في العموم. هنا ممكن تغير الالوان زي ما انت عاوز. دايما اختار اللون الهادي واختار اللون الاسود لو خلفية بيضاء
ولسه لما نوصل لمرحلة التصميم نفسه هنختار الوان تانية. في حروف الايه الصغير والايه الكبيرة دي بتكبر وتصغر. فعندك الحاجات دي، ايه استخدامات الحاجات دي؟ الحاجات دي انا ممكن اخلي التايتل في النص، ممكن اخليه على اليمين، ممكن اخليه في الشمال. يعني دي بتخليني استخدمه كده، تمام. في دي بتخلي التايتل، يعني ممكن تخلي لك مسافات كبيرة من التايتل بس احنا منحتاجهاش عشان تبقى عارف. وفي justify دي اللي هي justify low، بتخلي برضو التايتل فيه مسافات يمشي بطريقة معينة، بس احنا بنستخدم دي، ودايما في العناوين بنستخدم اللي في النص. طيب ايه الحاجات اللي فوق دي؟ الحاجات اللي فوق دي بحط علامة ترقيم. يعني مثلا انا حطيت ده العنوان بتاعي بسم الله الرحمن الرحيم، ورحت جاي عامل تكست سبيس تانية وهكتب فيها اللي يعجبني. فعاوز بدل ما اكون عمال رقم 1 كذا و2 كذا 3 كذا وهكذا، لا ما مش هقعد انا اعمل كده على طول، لا انا اضغط هنا واديله علامة الترقيم دي وهو مع نفسه. ادي 1، يعني انا معلم علامة الترقيم اهو، ادي 1 وهو عالم بنفسه. بفضل لما تكتب حاجات كتير في قلب السلايد الواحدة تكتب في حدود 6 سطور، ويكون في كل سطر حدود من 6 ل7 كلمات، والخط بتاعك زي ما قلنا يكون 28. تاخدهم كلهم كده وتخليهم 28. تمام. طب ايه العلامات دي؟ العلامات دي يا باشا بتنقلك من يمين لشمال على حسب اللي انت تحبه. جميل. طيب المفروض نشيل ده. طب ايه الحاجات دي؟ الحاجات دي مثلا انت كتبت حاجة هنا 1 مثلا، وكتبت مثلا هنا 2، وعاوز تقول ان 1 بيودي ل2، فتعمل مثلا سهم بعلامة السهم وتغير منه كده، تيجي على دي تغير منه لوحدك. تمام. لو انت مثلا مش عاجبك شكل السهم تروح ضغط عليه وتيجي تتك كليك يمين، وعندك هون الاشكال الشيب فيل ده اللون بتاعه نفسه، وعندك السيم كولر اللي هو الخط اللي بره تقدر تغيره، ممكن تقول نو اوت لاين خالص وهكذا. وعندك اشكال تانية بتستخدمها، كل دي اشكال متاح ليك انت تستخدمها من باوربوينت وتعمل فيها ايه اللي يعجبك كله. تمام. ايه الحاجات اللي في الجنب دي؟ الحاجات اللي في الجنب دي هي نفس الحاجات دي محطوطة هنا. يعني انا مثلا اهو غيرت الشيب فيلينج خليته اسود، لو لاحظت دي اتغيرت. شوف بص الشيب فيلينج رجعتها تاني اسود. الشيب اوتلاين هي برضو منو اوتلاين اهي. في شيب افكت دي الحاجة الوحيدة الزيادة اللي مش موجودة تحت، يعني ممكن تعمل 3D او شادو او الى اخره، بس مش بفضل، انت مش هتحتاجها. وبكده نكون خلصنا النهاردة الهوم وازاي اكتب وازاي اغير وارسم واعمل حاجات، واشوفكم الحلقة الجاية.